السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة هنتكلم أو هنتعرف على سر النجاح من حوالينا في الطبيعة. احنا عندنا حاجات كتير قوي في الطبيعة ممكن نتعلم منها في حياتنا. سر النجاح ازاي هي ناجحة في الطبيعة، واحنا نتعلم ازاي ننجح في حياتنا من حاجات بسيطة قوي حوالينا. احنا النهاردة هنتكلم عن النحل. حشرة صغيرة تنتمي لرتبة غشائيات التنويع، وطبيعتها ووظيفتها أهم حاجة ليها إنها تنتج العسل وشمع النحل، وظيفة مهمة جدا وجميلة جدا يعني ومفيدة جدا، مش ليها لغيرها. إيه هي؟ إنها تلقح النباتات، يعني تساعد في تلقيح النباتات، تساعد في إنبات النباتات وإزهارها وإثمارها. فطبعا يعني بتعمل عمل عظيم. طبعا يعني ربنا سبحانه وتعالى يعني خص السورة باسم النحل في القرآن الكريم لعظمة هذه الحشرة الصغيرة. وأوحى ربك إلى النحل أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأوحى ربك إلى النحل أن اتخذي من الجبال بيوتا ومن الشجر ومما يعرشون ثم كلي من كل الثمرات فاسلكي سبل ربك ذللا يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون. صدق الله العظيم. طبعا يعني احنا كده عايزين نقول ايه عن النحلة دي؟ حشرة مباركة، يعني هي حشرة مفيدة وفيها البركة. من النحل ده 20,000 نوع من النحل. بيعمل جميع أفراد مستعمرة النحل بروح الفريق مع بعض، يعني إيه؟ بالتعاون، على الرغم من تنوع مهام الأفراد. يعني الأفراد اللي جوه مستعمرة النحل مختلفين، منهم ملكات ومنهم عاملات ومنهم ذكور، وكل منهم ليه وظيفة مختلفة. وتختلف أنواع النحل في أنماط حياتها ومواسم نشاطها وأنواع الزهور اللي بتزور. يعني عندنا 20,000 نوع من النحل، منهم اللي بيروح لنباتات معينة، ومنهم اللي بيروح لنباتات تانية، ومنهم اللي ليه موسم معين للنشاط، ومنهم يعني في حد ينشط في الصيف، في حد ينشط في الربيع، حد ينشط في الخريف. ماشي، مواسم نشاطها تختلف وأنماط حياتها عن بعض. كمان يعني حاجات معلومات مهمة جدا نعرفها، إنه يمثل نحل العسل 80% من المحاصيل التجارية في أمريكا. يعني ده حاجة يعني ما شاء الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. ده يعني شايف عمل نحل العسل، يعني فايدته قد إيه. 80% من المحاصيل التجارية في أمريكا. وتقدر مساهمة النحل في الاقتصاد البريطاني في عام 2008 ب165 مليون جنيه استرليني. طبعا يعني احنا كده نشوف ما شاء الله النحل ازاي حاجة عظيمة، حاجة مهمة، بس احنا مش مدركين أهميتها إلا إذا ما بنعرف الحاجات دي وبنعرف المعلومات دي. هنتكلم عن دورة حياة النحل وهنعرف منه ازاي بينجح في حياته. دورة حياة النحل تتمثل إن بتضع الملكة البيض في أحد ثقوب المستعمرة، وبعد 3 أيام يفقس هذا البيض، ويتغذى اليرقة على غذاء الملكات الموجود في الثقوب المخصصة لذلك. بتتحول اليرقة في خلال أسبوع أو أسبوعين إلى شرنقة، وتبقى في الشرنقة فترة لتدخل طور الحشرة الكاملة. يعني بعد يومين للملكات، و3 أيام للشغالات، و4 أيام للذكور. الملكة بتضع بيض مخصب وبيض غير مخصب.
المخصب ده بتخرج منه شغالات وملكات، والغير المخصب بتخرج منه ذكور. وبعدين بقى بعد ما بيحصل كده بتخرج الحشرة الكاملة اللي هو جنين الحشرة الكاملة، علشان ايه؟ يتغذى على ايه بقى؟ بيتغذى على غذاء اللي هو على غذاء الملكات، وعلى خبز النحل، وده بتصنعه الشغالات. عبارة عن ايه؟ عسل مختلط مع حبوب لقاح بتتغذى عليه. النحل منه انواع كتيرة، منها النحل الطنان والنجار والحفار والبناء والقارد، ونحل العرق اللي بيتجه عرق الإنسان، بيشم عرق الإنسان. والكل منه طريقة لحفظ العسل والامتصاص الرحيق. بيمتص يعني طبعا كل نوع من الأنواع دي بيمتص رحيق زهرات معينة. وازاي بقى النحل بيتعرف على بعضه؟ يعني احنا النحل بينتشر، بيخرج. اللي بيحصل ان الملكات بتكون في اماكنها المخصصه ليها، اللي هي في الثقوب في المستعمره المخصصه ليها، والشغالات بتخرج بره علشان تجيب الرحيق، الرحيق. والذكور بيبقوا موجودين برضو، بس بعد ما بيلقحوا الملكة بيطردوا من المستعمرة. خلاص ما بيبقى لهمش دور، هم دورهم انهم يخصبوا الملكة. وممكن بعض الذكور يساعدوا شوية مع الشغالات، بس ولكن بيكون غير مرغوب في وجودهم، يعني بيكون غير مرغوب في وجودهم. بعد كده النحل بيتعرف ازاي بقى النحل على بعضه وعلى مكانه. يعني بعد ما تخرج النحلات الشغالات العاملات دي بتنتشر في الجو، وتروح بقى عند الزهرات المخصصة ليها وكده. فازاي بيتواصل مع بعضه وبيعرف بعضه؟ ازاي بيتواصل النحل مع بعضه وبيتعرف على مجموعته؟ ازاي؟ عن طريق اللمس وقرون الاستشعار والفيرمونات، روائح خاصة. فيرمونات، الملكة ليها ريحة خاصة، والشغالة ليها ريحة خاصة، والذكر ليه ريحة خاصة. وبرضو بيتواصلوا عن طريق الأزيز والطنين. والحاجات العجيبة كمان اللي بتحصل إن كل نحلة بتتحط على زهرة بيبقى لها بصمة نتيجة الشحنة الكهربائية اللي بتنتج من حطة نفس النحلة على الزهرة، فبتنتج شحنة كهربائية تعمل بصمة للنحلة دي علشان تعرف مكانها المرة الجاية انها تروح في هذا المكان. يعني طبعا يعني سبحانك يا ربي، اعجاز في النحل. النباتات اللي هي بتساعدها في التلقيح، يعني النباتات اللي هي بتحتاج تلقيح النحل والنحل بيساعدها فيها، هي البروكلي، الخيار، الفراولة، المشمش، التفاح، الطماطم، اللوز، ونباتات غيرها كتير. ايه بقى اللي نقدر نتعلمه من النحل؟ نتعلم الدقة، دقيق جدا. كل ثقب في المستعمرة ليه مكان خاص. الأجنة أو الأطفال الصغننة اللي لسه مولودة دي، أو لسه فأسة، ليها مكانها الخاص في المستعمرة، وليها غذائها. وبعد ما بتخش في الشرنقة ليها مكان خاص وبتبقى مقفولة. الشغلات ليها مكانها الخاصة وليها عيونها الخاصة، العيون الخاصة بيها. لكن الملكات بتتحط في عيون تانية خاصة، دي ليها غذائها ودي ليها غذائها. سبحان الله، تنظيم دقيق دقيق دقيق، وكل واحد عارف دوره كويس قوي. واهم حاجة انها قرون الشعر تكون نظيفة، الارجل تكون نظيفة على طول، علشان تقدر انها تاخد غذائها اذا كان من حبوب اللقاح، او انها تنقلها لابنائها الصغار.
دي أهم حاجة العناية والدقة وتقسيم العمل. الذكور ليهم إيه، الملكات ليهم إيه، الشغالات ليهم إيه. وطبعا التعاون، بيتعاونوا مع بعض على طول على طول.